من جديد من جديد. الصيام ايش هذا الرسمة الحلوة؟ لا لما قصة اهو لو حصل ليفت سايد هارت فيلير سواء كان فشل في المضخة نتيجة ضربشة في القلب أو في تضيق في السلام الميترالي. السلام ايش؟ الميترالي تضيق. إذا لو قلنا هنا ايش هنا؟ لو عندي ليفت سايد هارت فيلير ليفت ventricular failure or mitral stenosis. ايش يحدث؟ شو ده كلينيكال اسمه؟ هذا الدم اللي راجع الآن بيستوعبه القلب؟ لا هيحصل ايش؟ بالمونري كونجيشن. سموه بالمونري ايه؟ كونجيشن احتقان. بالمونري انجكشن. بالمونري ايه؟ كونجيشن. خذوا بالكم الوان في النورمال كونديشن ايش لو بين ها نظريه كده ما نركبش بين لما تمنع كده ايش سبونجي زي سفنجة صار مصدع الفينس كونديشن. الان حصل يس الان الدم ما بيرجعش او ما بيرجعش كله يعني محتقنه الكابيلاريز مليانه دم. الالفيولاي دي الالفيولاي ايه؟ الالفيولاي للبويسات وحواليها ايش؟ كابيلاريز صح ولا صح؟ كابيلاريز الان اصبحت مالها محتقنه مليانه البيسيز. الاحتقان ده هينعكس على ايش؟ على البروستيتشر. يبقى هيكون له الميه ايش؟ ريد. بعد كده بعد ما يحصل احتقان وتريز الجثتك من ايش اللي بيحدث؟ اديما. هيبدا بقى ايش؟ هيبدا الفلويد اصفر. هيبدا الفلويد ينشف للانترستيشن. هذا معنى فلويد. تمسك هنا تعطله. لا فين يا شباب؟ يا سيد صور انت يا اخي صور انت. انترستيشن. تصور هيبدا كمان ايش؟ للالفيولاي. انتبه. كيف؟ طيب شكل الله ينقلع ريد مستقل وثقيل يفي مدتها ايه؟ ميه. يبقى السفنجة دي مليانه ايه؟ ميه. يبقى الميه ريد اند هيفي. ولو جيت تمسكها كده بدل ما كانت زي السفنجة تصبح حاجه يسمونها فروفي. زين زي الصابون. ها؟ زين ها؟ فروفي. ايوه فروفي فروفي فروفي. ها؟ اوكي. ولما تقطعها برضه بتدي لك رغاوي. لما برضه تقطعها بتدي لك ايش؟ رغاوي اللي هي ميه وايه؟ وهواء. ميه وايه؟ وهواء. يبقى حكار كونسيستنسي مالها فروتي. لما تقطعها برضه ايش؟ فروتي وريد وهيفي. اوكي. ده بالنسبه لايش؟ بالنسبه للبلمونري ايه؟
العمليه مستمره ولا مش مستمره؟ يعني الاحتقان يزيد يوما ايش؟ بعد يوم. بعد يوم. تبدا لأن الضغط بيزيد على الأستاذ بالرجال بعض الكابيلاريز تفرع. بعض الكابيلاريز ايش؟ لأنه كل يوم يزداد الضغط داخل كل يوم ايش؟ يزداد. في احتقان. تبدا بعض الكابيلاريز ايش يحصل له؟ هيموريج. إذا بعض الأربيسيس تبدا تنزل هنا. إذا بعض الأربيسيس تبدا تنزل فين؟ في اللنج. خلي بالك هو احتقان اللنج. احتقان اللنج دي يكون في والميه الموجوده حائل بين الكابيلاريز بين الالفيولاي بحائل. المفروض انه الكابيلاري وول لازق في الايش؟ في الالفيولار ايه؟ وول عشان يحصل سرعه ايش؟ انتشار تبادل الغازات. الان انا جيت حطيت ميه فبعدل الكابيلاريز من ايه؟ من الالفيولاي لحدث ديسنيا. بالتالي تبادل الغازات باله صعب يحصل ديسنيا. يحصل ايش؟ صعوبة التنفس. ديسنيا والبي ما توضحش. ديسنيا يحصل ايش؟ ديسنيا. ايوه لانه ما فيش تبادل غازات بسهوله يحصل ديسنيا. نتيجه انه الاكسجين ما عاد يدخل بالكميات الكافيه يبقى كميه الاكسجين في الدم ماله قليل بيحصل سيانوزيس. يزرع هيبوكسيا. ايوه ده يدخل اكسجين. يحصل ايه؟ سيانوزيس زرقان. يبقى بيحصل شنو؟ كلينيكالي. مرحلة أول حاجة الكونجيشن. مرحلة الإيش؟ الكونجيشن يحصل قبل الإديمة يحصل إيش؟ كونجيشن اللي هو الاحتقان. الاحتقان ده بيعمل نوع من الإريتيشن في اللنج فبيبدأ الإنسان يشعر سؤال جامد. يقول سؤال ما في وش ده. لا في ولا التهاب ولا في أي حاجة ما يستعب تفضل كم سؤال جافة. دي قد الاحتقان. بعد ما يحصل انه ارتشاح بدل ميه تنزل على الالفيولاي إديمة بيكون يصعد خرج بلغم مرخي ابيض في مرغاوي خرج بخاط مرخي ابيض تمام. اذا صعوبة التنفس موجودة الكف موجود عنده كف موجود عنده ديسنيا. بعد كده بتبدا الاربيسيس كلها تخرج لها فين؟ الالفيولاي فيبدا يكح ويخلي لي الانبلغم مدمم. ايوه يبقى مرخي رغاوي وايش؟ ومدمم في بغل الدم. ايوه يبقى دي في مرحله الايش؟ الكونجيشن والإديمة. خلينا وصلنا الان إديمة وقبل هيموريج يبقى المنري ايه؟ يبقى بتاع القلب خلينا يسوى في الدم. يبقى الان اصبح هيموريج. عنده ايش؟ هيموريج. طيب الاربيسيس اللي خرجت تبدا الماكروفاج الفولار الماكروفاج تبدا تفك من هنا. نزلت الماكروفاج ولا من ايه؟ باللون ده. هي الماكروفاج اهي وتبدا تاكل الاربيسيس. تبدا تاكل الايش؟ الاربيسيس. انا ما ينفعش الاربيسيس هنا فتغلق البلمونري ماكروفاج ياكل الايه؟ الاربيسيس وتبدا تفسر لك الهيموجلوبين الموجود فين؟ في الاربيسيس. ايش نهايه الهيموجلوبين؟ تحول الى ايش؟ الى هيمو سيدرين. الى هيمو ايه؟ سيدرين. براون بيجمنت. انت هنا داخل الالفولار ماكروفاج انت هنا براون بيجمنت هيمو سيدرين. هيمو سيدرين. الماكروفاج دي اصبح لها اسم هارت فيلير سيلز. هارت فيلير سيلز. هارت فيلير يس سيلز. من زمان وجود الهارت فيلير لو كح تلاقي في الميكروسكوب هتشوفه كده موجودة. هذا معناه انه عنده هارت ايه؟ هارت فيلير. اوكي هارت فيلير ايه؟ سيلز. الحالة دي يسمونه كرونيك فينوس كونجيشن اوف ذا لنج. كرونيك فينوس
فينس كونجيشن احتقان اوف ذا لنج. كرونيك فينس كونجيشن اوف ذا لنج. يبقى اول حاجه ايديما لانه بتستمر شهور، يعني مش نوم وليله. او هيموريج على بسيط والانفولا والماكروفاج تخرج، الماكروفاج تاكل عم بيزيد حواليه بعد ايام الهيموسيدرين. فوجود الهارت فيلير سيلز دي معناته انه عنده كرونيك فينس ايه؟ كونجيشن. بقى يمسكوها على فكره مكتوب لكم، اذا نمسكوها كرونيك فينس ايه؟ كونجيشن لنج. اذا في الكرونيك فينس كونجيشن اللنج اخبارها ايه؟ هيفي وفايبروتيك براون. ما دام في الهيموسيدرين ده اللي طلع، الهيموسيدرين ايش نهايه الهيموسيدرين ده اللي طلع؟ خلي بالك انه الحديد ده ايريتان، الحديد ايريتان، فهيعمل لي يبدا يعمل له ايش يا شباب؟ يعمل لي فايبروزس، لانه تاخذ ار بي سيز هيموسيدرين، تموت الماكروفاج بعد فتره، تموت الايش؟ الماكروفاج. يبدا بقى يحصل زي اورجانيزيشن. معك ايش كان في البيومين طلع، معك ار بي سيز طلعت، معك المونيا، معك الهارت فيلير سيلز، ده كله التكسر حقه ايش النهايه حقه؟ فايبروزس. ده يحصل فايبرس تيشو. اذا فايبرس تيشو يقسم ايه؟ الالفيولاي. هنا بتحصل دي. اوكي. اذا لون اللنج ماله؟ براون. هل اصبحت زي السفنجه؟ لا. اصبحت قاسيه. لما اصبحت قاسيه دي بنسميها انديوريتد. سميناها ايش؟ انديوريتد. ما انديوريتد؟ قاسيه. فالحاله دي بسميها براون انديوريشن اوف ذا لنج. ده السؤال ده. براون انديوريشن اوف ذا لنج. ده فين يحدث البراون انديوريشن اوف ذا لنج؟ الناس اللي عندهم هارت فيلير، عندهم كرونيك فينس ايه؟ كونجيشن. يبقى الكرونيك فينس كونجيشن اوف ذا لنج نهايته ايش؟ براون انديوريشن اوف ذا لنج. لانه بيحصل فايبروزس، في النهايه يحصل ايش؟ فايبروزس والله تنتهي. اوكي؟ بس هو هتبقى شكل عمليه تنفس كامل مع الوقت. اوكي؟ في المرحله دي صار لنا اعيد له من جديد. يعني حتى لو قلت له اكسجين ما فيش فايده. يحتاج له زراعه رئه. زراعه مظبوط. تمام؟ ده يسمونه ايش الحاله؟ براون انديوريشن اوف ذا لنج. ايش كيف حدثت؟ والله حدث انه القلب الشمال فشل او في تضيق في السنوب الميترالي، حصل كرونيك فينس كونجيشن، حصل ايش؟ بالمونري هيموريج، حركات الانفولار ماكروفاج، التهمت الهيموجلوبين، اولت له الهيموسيدرين، جاب لنا العيش البني، الهيموسيدرين ده ايريتان، ايفوك فايبروزس حولها بدل ما كانت سبونجي الى ايه؟ الى فايبرس تيشو انديوريتد بشكل بني، سميناها براون انديوريشن اوف ذا لنج. اوكي؟ ايش سببه؟ الهارت فيلير او كرونيك فينس كونجيشن. كرونيك فينس ايه؟ كونجيشن. طيب ايش؟ لا لا مش هقول. طيب ها؟ تمام. لا علاقة يعني شوفوا فوقيو أزرق فصل أكسجين. لا بس لا اسمه علاقة بالوجه ولا بالزرق ولا. أيوة. بتوع الأرض دول زرقين. هم اللي سامر والشفايف زرقاء. فصل أكسجين. ولا اللي بيسالك تجي زرقاء. وعندنا له أكسجين أنت مناقش. ده مش أكسجين. بدي له أكسجين. أوكي. طيب. ايش؟ الهيموجلوبين بدل ما كان اكسجينيتد اصبح دي اكسجينيتد. لانه اصلا ما فيش اكسجين كفايه. العيب هنا مش في الهيموجلوبين، العيب في الاكسجين اللي ما بيحصلش تنفس كما يجب، ما بيحصلش اكسجين كويس. طيب اذا ما فهمنا براون انديوريشن اوف ذا لنج او نتيجه الليفت سايد هارت. طيب لو في شيء الرايت سايد، رايت سايد هارت فيلير، نشوف ايش اللي بعده. رايت سايد هارت فيلير. رايت سايد
الآن القلب اليمين، القلب اليمين الآن ما يقدرش يضخ الدم فين؟ للرئة. اوكي؟ او لو في ترايكاسميد ستينوزيس، تضيق في الترايكاسميد فالف التي شبهات. لما يوصل لإكساجات فيلير معناته انه الدم هيتحوش فين؟ القلب. ما بيقدرش يستقبل الايه؟ ما بيقدرش يستقبل الأوردة اللي جاي من الأمر السكيرو في نكابة ولا اللي جاي من الفيرو ايه؟ في نكابة. ماشي؟ لا السكيرو في نكابة الفيرو ايه؟ في نكابة. ايش بقى صناعين دول التنتين سكيرو في نكابة؟ كونجيشن. طرحت صباعك عليها يا شباب افهموا احسن. أصلا هنا كونجيشن سكيرو الفيرو ايه؟ سكيرو. ليه؟ سكيرو ماله؟ ليه؟ لأنه أحسن من كده كتير. مريض الله تجلس هكذا مش مراقب مطلوب جالس زي جالس. بالتالي معظم الكونجيشن فين؟ في اللور ليفل. في الفيرو هنا ايه؟ هنا كذا. طيب الفيرو هنا كذا ده بياخذ دم منين؟ أو بيجيب دم منين؟ اللمار. الكبد. الكبد ده بياخذ دم منين؟ البورتال. البورتال اللي هي ايش؟ عنده معاه. عنده ايش؟ أمر. من كمان قتيل؟ الانسولين. ومن الرينال. تمام. ومن الرينال. ولا يهمك. من الرينال. يبقى ايش اللي بيحدث؟ كونجيشن الجماعه دول كلهم. هذا اللي بنسميه يا شباب سيستميك فينس كونجيشن. سيستميك فينس كونجيشن. سيستميك فينس ايه؟ كونجيشن. احتقان في جميع اوردة الجسم او في الجسم كامل. يبدا فين؟ في الرجلين. ذلك يبدا جوا الرمل توقف في الرجلين. مع الايام يرتفع شويه شويه لانه مع كل يوم يزيد الجسم في الرجال. مع كل يوم القلب ما يقدرش يستحمل اللي جاي له. القلب ما يقدرش يستحمل اللي جاي له. يعني هيضخ دم كثير ولا قليل؟ قليل. الرينال ايش تترجم الكليه؟ ما فيش دم. رينين انجيوتنسين الدوستيرون تروح ممتصه ثاني يزيد البلد ايه؟ فوليوم. يزيد الطين ايش؟ لا يبقى المستهلك يزيد الايديما. الناس اللي عندهم فشل في القلب البلد فوليوم حقهم كثير تقدر تجيب لهم ممولات. ايش يجيب لهم ممولات؟ عشان المركز جالس اجيب لهم ممول مليان ها؟ اوكي؟ يبقى انكريز البلد فوليوم. إذا بالنسبة للإيش؟ بالنسبة للسيستميك فينس كونجيشن، أنا اللي بيهمني هنا الليفر. الليفر ده محتقن. الليفر ايش يقرا بالدرو؟ ايوه الليفر المحتقن ده لو جينا نشوف الهيستولوجي بتاع الليفر ده السكر ايه؟ فين؟ ده البورتال ارتري. الفاين ده بورتال فين؟ ده الهيباتيك ارتري. ده الهيباتيك ايه؟ ارتري. دول كلهم بيمسكوا فين؟ السايناسويد. السايناسويد عشان يدخلوا للسنترال فين؟ عشان يرجع لها فين؟ الهيباتيك فين؟ عشان يرجع لها فين؟ للقلب. اوكي دول هنا السنترال فين؟ ده هيوصل فين؟ ده هنا ده ده هنا يبقى ده هيصب فين؟ هيصب هنا. هيصب الهيباتيك فين؟ لما يبقى في احتقان هيبدا الاحتقان فين؟ في السنترال اريا ولا في البريفرال اريا؟ ركزوا اهو الان هذا هنا احتقان اهو احتقان فين هيركز في السنترال ولا في البورتال؟
البورتا الاول. السنترال. لا. هنا احتقان اهو. سنترال. تمام؟ ده هنا في ناس ايه؟ كونجيشن، في ناس ايه؟ كونجيشن. خلوا بالكم ها؟ نرجع من جديد. والله التغذية الدموية بتاع الكبد فين أفضل؟ الخلايا اللي موجودة برا ولا الخلايا اللي موجودة جوا؟ نورمالي الإنسان الطبيعي أهو، الإنسان الطبيعي شلون؟ الإنسان الطبيعي. إذا هيباتيك أرتري بورتال فين، هيباتيك أرتري فيه أكسجين، يبقى بورتال فين فيه غذاء، وهذا الفيتامين بي مهم مش قضية لنا. يبقى الهيباتيك أرتري إيش هيجيب لنا يا شباب؟ O2 يعني براد. والبورتال فين هيجيب لنا ايش؟ نيوتريشن. لا مين أفضل؟ الخلايا اللي موجودة هنا ولا الخلايا اللي موجودة هنا؟ اللي موجودة هنا. صح ولا مش صح؟ واخد أكسجين كويس، واخد غذاء كويس. اللي هنا أقل، ده في النورمال. طيب ما بالك الآن قد في احتكاك، في هيبوكسيا. مين اللي هيعاني من الضغط؟ السنترال. يعني برضه دول هيعانوا أكثر من ذلك. أسباب ايش؟ هيبوكسيك سيل انجري. هيبوكسيك سيل ايش؟ ايش اللي بيحصل؟ كيلو سويلينج، فات تشينج. حتى هنا حدث فات تشينج. أول اللي فات سيل فات تشينج. اوكي. دول علامة سليمين، اللي برا ايش؟ سليمين، والاحتكار هو يزيد. بصوا الاحتكار غير قوي في الساينوسويدز. الآن داخل السيارة احتكار. تمام. الخلايا برا الميسنترال يعانوا من هيبوكسيك انجري. هيبدأ يحصلهم فاتي ايه؟ تشينج. فاتي تشينج. بعد فترة الهيبوكسيا مالها مستمرة. ايش يحصلهم؟ الريفرسبل نيكروزيس. بيحصل لهم نيكروزيس. جالس فاتي تشينج ما انقطعش. في النهاية هتموت. نيكروزيس. يبقى نيكروزيس. يبقى المنطقة اللي في السنترال دي أصلاً يا جماعة خطوة ثانية. نيكروزيس. طيب الخلايا اللي برا فاتي ايه؟ فاتي تشينج. بصوا نقط. فاتي تشينج. لو كان فاتي تشينج هتلاقي هنا عندي ما فيش حاجة. هتلاقي هنا نيكروزيس هنا ايه؟ فاتي ايه؟ المنظر ده بروسلي. محل الكبد مضخمة نتيجة الاحتقان مليانة دم. لو جيت تقطع الكبد هل في منطقة صفراء الليمفات، مناطق محتقنة داكنة نتيجة الكونجيشن. الكبد لما تقطعه في مناطق محتقنة وكان الاحتقان الدم محتقن، ومناطق قد فيها فات تشينج، مناطق قد فيها فايبروزيس بين أبيض. فأبيض الأصفر على مناطق داكنة يديني منظر نوت ميك ليفر. نوت ميك ليفر. جوز الطيب. جوز ايش؟ الطيب. شوف جوز الطيب كده الكبيرة اللي بتشيلوا هذه تعملوها من طهور الشاي والبخت بهارات وكده. لو كسرتها أو فتحتها هتجد حتى القرش أو كده قطعتها هتجد مناطق داكنة على مناطق صفراء نفس منظر الكبد يسموه نوت ميك ليفر. نوت ميك ايه؟ ده فين على خطر ميك ليفر؟ الناس اللي عندهم كورونيك سيستميك فينس كونجيشن. ها؟ سيستميك فينس كونجيشن. يعمل لي ايش؟ يعمل لي نوت ميك ايه؟ نوت ميك ليفر. يبقى على مستوى الجروس الليفر ماله كبير. على مستوى الجروس لو قطعته يديني منظر ايش؟ نوت ميك. نوت ميك ايه؟ ليفر. نسميه نوت ميك ايه؟ ليفر. اوكي. طيب. مع الوقت بيصبح الفيروس تشو هنا أكثر. يصبح خلاص فايبروزيس. والنبيول اللي جنبه فينا فايبروزيس نفس الحكاية. تمام. واللي بعده هنا الله نفس النظام.
ويبدا التليف يزيد تدريجيا. يصبح المنظر لما تشوف الطبيعي تشوف باللوبر فين الفايبروزيس شوفوا بالنورمال ليفر هو معروف عنه لما تشوف ترى شوف الفايبروزيس شوف بيكون موجود في الطبيعي في البورتال في السنترال البورتال الفايبروزيس شوف في الليفر الطبيعي فين اشوفه في البورتال لكن الليفر لما تشوف ناس مشكله طيب يعني انا في الليفر الطبيعي بشوف مناطق البورتال على فكره كيف فاكرين ان انا بشوفها في الثلاثيه هذا كله ميشنري تخيلي على فكره واللي انا بشوفها في الماده بشوف هناك فايبرس شوك بورتال تضاد هنا بعد كده بشوف كده منطقه هنا فايبرس شوك بورتال بشوف كده لما تجيب السكوب بشوف هنا فايبرس شوك في المناطق اللي منطقه ايه بورتال اوكي منطقه السنترال على فكره ما بتتجابش هنا سنترال ما بيبقاش حواليها فايبرس شوك الناس اللي عندهم نوت بيج ليفر تفضل اللي عندهم نوت بيج ليفر العكس هتشوف الفيروس شوف زاد السنترال فاول ما بشوف الميكروسكوب بفتكر ان السنترال ده ايه؟ البورتال بنسمي الحركه دي ريفيسد لوبيوليشن يعني عكس اللوبيول اتعكس ها اصبح شوف هنا نرسمهم هنا يعني انا برسم ايش معكوس يعني لانه هنا الكاس ده المكان بورتال ده بورتال اللي بيقولوا له بورتال بنسميها ايش ريفيرسد لوبيوليشن يعني اول ما اشوف اللوبر اشوف مناطق الفايبرس بفتكر البورتال فاحط السنترال مكان البورتال فكانه ريفيرسد ايه لوبيوليشن والعمليه دي تستمر والتليف يستمر في النهايه يصبح الكبد صغير لانه كده فايبرس شوك يتمشى في فايبرس شوك يصبح الكبد اهو فايبرويد يعني يدخل في ايش؟ عكس ايش؟ ليفر ايش؟ سيروزيس إذا فشل القلب انتهى بفشل ايه؟ كبدي فشل ايش؟ كبدي كيف حصل فشل الكبدي؟ والله كان في هاي كرونيك فيروس كونديشن ديجنريتيف تشينج في السنترال اريا بعدين نيكروزيس ديجنريتيف تشينج في البريفرال اريا النيكروزيس زاد في السنترال حصل ريفيرسد لوبيوليشن اوكي زاد الفايبرس تيشو يحول بعد كده الليفر الى نوديول سمونا الحاله الليفر ايه؟ سيروزيس تغير في ايش؟ الكبد او الاسم الثاني يسمونه كاردياك سيروزيس يعني كان هذا ام اس كيو كاردياك سيروزيس في القلب كاردياك سيروزيس سيروتيك ليفر نتيجه فشل القلب نتيجه فشل ايش؟ نتيجه الكرونيك فيروس ايه؟ كونجيشن تبعوا على فكره فاصل رئيس الفصل والله كلنا اليوم فاصلين. فهمتم يا شباب؟ ابو سعيد في ناس كونجيشن في الاول حاجه الضخم كبد الضخم احتقر سنترال ديجنريشن في حول السنترال هذه الشكل اكيد ريفيرسد لوبيوليشن في اللوبر ريفيرسد لوبيوليشن المفروض في الطبيعي اول ما اجي احط ده عينه ولا ميكروسكوب اشوف مناطق في بس شوك البوكال ديزيز فيروس ده مكان البورتال في الكاردياك سيروزيس الفيروس شوك حول السنترال فبشوف السنترال بيعمل فايبروزيس انا بنظر احسب البورتال لما كان ده مش البورتال ده السنترال الدنيا بتسمونه ريفيرسد معكوس ريفيرسد ايه؟ لوبيوليشن المفروض ان انا مرسيلي كان شنو؟ المرسيلي كان بتاع الليفر هنا السنترال بين هنا
او مورتال ده نورمالي. انا اول ما يجي اللغه انا بشوف فيه الفايبرس تيشو ده نورمالي. طيب في النقط بيجي ليفر ده عدد ايش؟ هنا بيحصل لنا الفايبروزيس اكثر، هنا الفايبروزيس اكثر. اوكي، ونفس الشيء برضه هنا لما بيجي البلوز الفايبروزيس هنا اكثر. اوكي، هنا نفس الشيء الفايبروزيس اكثر. فاول ما بدي اشوف افتكر انه المنطقه البوردر، افتكر انه المنطقه ايش؟ البوردر. اجي لما اركز لا مش بس ريفيرس اتعكس، ريفيرس ريجوليشن، ريفيرس ايه؟ لوبيوليشن. اوكي، ده بيسمونه ايش؟ كرونيك فينس كونجيشن. طبعا في الطحال ايش اخبار الطحال؟ الطحال برضه هيتضخم، هيحصل سبلينو ايه؟ سبلينو ميجالي، سبلينو ميجالي. الطحال يحصل ايش؟ سبلينو ميجالي، سبلينو ميجالي. والله يديم هذا شغله. الطحال هيتضخم ولا مش هيتضخم؟ هيتضخم. ليش تضخم؟ احتقان مليان دم، لانه بيصب في البورتة، والبورتة بيصب في الكبد، والكبد في الانتيريور في الكبد، الكبد ده محتقن، الكبد محتقن، البين محتقن، الطحال منضخم. اوكي. كمل الموضوع خلينا نروح. في الاسبلين، الاسبلين توقعوا ايش بيكون فيهم؟ ايش؟ سبلينوميجالي تمام. الار بي سيز ايش بيحصل لها؟ لايسيس. بتتكسر بشكل افضل وهيمولايسيس. لايسيس. هيموسيدرين، هيموسيدروزيس، هيمو ايه؟ سيدروزيس. يبقى الهيموسيدرين هيكون موجود بكميات كبيره فين؟ في الطحال. هيكون لونه برضه بني شويه وانديوريتد. اوكي. وجود الهيموسيدرين في الطحال مع الفايبرس تيشو، لانه يحصل له فايبرس زي اللبن، مع الفايبرس تيشو بيجيله نوديوز بنيه، نوديوز فايبرس نوديوز بنيه، بسميها جبنه جاندي نوديوز، جبنه جاندي نوديوز. هذا اسم خواجات. جاندي نوديوز جبنه جاندي نوديوز. ايش هم دول؟ يسمونهم بين قوسين ايش الجبنه جاندي نوديوز؟ جبنه جاندي نوديوز تك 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 يسمونه فايبرو سيدروتيك نوديوز. على فكره معاكم شيء اوكي، جبنه جاندي نوديوز، فايبرو سيدروتيك ايه؟ نوديوز. يبقى عباره زي ما حصل باللاين ماكروفاج اكلت الار بي سي، كسرت الهيموسيدرين، فايبرس تيشو لانه امريكان فايبرس تيشو، فاديله نوديوز، جبنه جاندي نوديوز او جاندي جبنه نوديوز. تمام. ده فين؟ السبلين. يعني جيت ايدك سؤال طويل، تكلم لي عن السيستميك فينس كونجيشن. تبدا تقول تبدا من الرايت سايد هارت فيلير، سيستميك فينس كونجيشن، هيباتيك كونجيشن، تشرح لي الكبد كان كبير وكان محتقن، وبعد كده بدا يتحول لايش؟ لنظم ليفر، وبعد كده ينتهي بايش؟ بالكاردياك سيروزيس، ثم تنتقل للاسبلين، وتتكلم عن الضخم، واصلا كمان جدا تتكلم عن الدار ليه؟ يحصل له ايديما، والنك بين، يحصل له كونجيشن، وعيني ماشي؟ يا دكتور. دكتور سؤال دكتور. انت يا دكتور. انا مش هقول لكم يبقى ساعتين، انا بقول لكم يبقى ساعه. اوكي تمام. على فكره حلوه يقدروا في السكين حاجتنا لله تحت، يعني انا برضه بارك اسامي لما اجي اقرا في الريتش اشرحه انا عشان اعرف كده. خلوا بالكم كمان في الرايت سايد هارت فيلير يحصل سيستميك فينس كونجيشن، يترجم برضه في الكليه انه نقص اكسجين، برضه يحصل الفوليوم برضه
إديمة. يبقى الإديمة سبب كثير في الهارت. الكلى تنضرب والكبد كمان بعد كده بينضرب يحصل له ليفرسيروزس والليفرسيروزس هيكون بيومينيميا. إذا فشل إيش؟ الجسد كله. إذا صلاح له. أوكي. يبقى هذا بالنسبة لإيش؟ بالنسبة للسيستميك فينس كونجيشن. السيستميك فينس إيه؟ انجكشن. كونجيشن. ماشي؟ صوتين. والله اليوم مرة لا. اليوم مرة لا. ربع ساعة. يلا ربع ساعة.